بدحموني بالقرب من مدينة تيارت. زيارتنا لهم سمحت لنا باكتشاف عدة أشياء، فالمرأة تعيش بسلوك ألماني وعقلية عربية إسلامية. نقترح على حضراتكم فيما يلي هذا الحوار مع هذه الأسرة. لا، انا في الحق من انا صغيره صافي علمنا في l'école، من بعد تعلمت، نظن حاجه في الدم هكا. على بالك la famille تاعي كاع كل واحد يخدم الحاجه، كيما grand-père كان يخدم les tableaux، كيما العمي يخدم الحديد هكا، صافي تزوق هكا كاع، صافي كاين بزاف شحال من واحد. وانت تعلمتيها وانت؟ ها نظن هكا بالك من 10 سنين نخدم هذا الصوالح هكا. ايا جيتي هنا l'Algérie، راكي مع زوجك، راكم تخدموا toujours فيها؟ Toujours، صافي من 6 سنين نخدموا هذه الصوالح. تاكلوا منها الخبز يعني؟ هذه هي الخبزه تاعنا. هذه الخبز. هذه هي الخبزه تاعنا. شفت كاع من داركم هنا يعني كاع. صافي كل شيء الخدمه تاعنا، كل شيء بالايد. بيديكم. Voilà. وعندك نساء ولا des jeunes filles يجوا عندك هنا تعلم؟ لا، يجونا غاشي، يجونا من كل بلاصه. لا، صافي نخدم كاع الصوالح كي تشوف هكا، نخدم غير sur commande. على بالك منني وحدي ما نحقش الخدمه تاع صبحي، هاكي تعرف الخدمه دادا وهذا الخدمه. بصح كان يخبر في زوجك mari، قال لي زعما هي اللي شجعتني بزاف باش نخدم هذا الخدمه. اه c'est vrai، هكا هذا مانيش عارف كيفاش جاني هذه l'idée هكا كي جيت هنايا. على بالك كيما عندنا نبغوا الخدمه، كون مانيش نخدم نحس روحي تخصني حاجه. صبحي معلمه خدمه، ماشي كيما مرا غير في الدار ونخدموا على كوزينه. انا بالي بيك نخدم مع société، نزيد على الروح، ما نجمش نقعد غير. صافي انا ما بيك ندير حاجه ونخدم الحاجه على الناس. Voilà، قاعد صافي باش نقعد هكا غير مرا دادا. يا ترى كش ما شرطت عليها شرط معين باش تزوجت وياها ولا؟ كان فيها شرط يعني. الشرط هي الوحيد يعني اللي قلت لها نطلب منك، ما نطلب منك حتى شروط واحد اخرين، وانما الا طقتي يعني باش تعاونيني، باش تكون مساعده عندك مع الام نتاعي هذه. ودارتها لي الحمد لله لحد الان، يعني طلبتها منها ووفرتها لي. يعني انت تهلاي في امها؟ تهلي لي غير في امها، والحمد لله متهليه في امها، ما عندنا حتى مشاكل معها. يعني صافي بدلت بزاف عليا انايا، خاطر الاولى كي جيت انايا صافي كاع الحاجه واحده اخرى هكا. صافي كل واحده تعلم هكا. صافي خاطر الاولى نهض غير صافي غير باليد والكراعين ايا ودروك الحمد لله هكا غير بشويه بشويه علموني هكا صافي. تعلمتي العربيه؟ واه، صافي نسلك الروح كيما نقولوا هكا. Voilà، صافي كي عرفت الكوران وشفت الدنيا كيفاش فيها عيطا صوال ست هكا، voilà تاع الاسلام. وانا فاني الناس خاني بزاف الصوال هكا، خاطر موتت وغات لي داني كيما نقولوا كيما ال tradition تاعكم، كيفاش نقولوا هكا الكوبا. تروح اللقبه. Voilà، صافي هاد الصوال هكا صعبي في الحق، ونقولي لازم تأمم وربي كاين. موتت بزاف ونقول هكا ربي يحلى علي العين هكا. صافي وسخاني ثاني خاطر حاجه هكا، جيت من الالمان انا غير بشويه بشويه نقول يا ربي ورينا عيطه صوال هكا باش نخاف هكا. خفت هكا بزاف الصوال، خاطر جيت من الالمان، جيت من vacances، وهنايا في الداخل البلاد تاعنا نضل على السما وست الجامع في السما هكا مشؤول بطو كاع مشؤول هكا. وخفت في هذا النهار، قلت كسفيني هكا، هذا ربي وريني حاجه باش ساعي ما بغى. شفت الصومعه وعليها. صباي voilà هكا في التاخ كي جيت من les vacances. ون قلتي شفت ضوء، يعني ذاك الضوء انا ما شفتوش، ما شاهدتوش. صباي خلاط هكا على هذا انا عارفه ربي وريولي voilà. ما شفتهش في الجامع وانما شفتها في السماء. في السماء هكا انا صباي. وانا ما شرطتش عليها الاسلام، اسمح لي على الكلمه هذه، ما شرطتش عليها الاسلام. عيط السوال، انا ست سوال صباي نقول ربي يوريني بزاف السوال سايس فيني هكا انا نعمم وما اللي كيما قلت لك انا نعيش هنايا غير على الاسلام، مانيش على حاجه واحده اخرى. انا ما بك التخيري يعرفوا الاسلام انا نعرف كون نرجع بلاد ونهاك l'éducation تاع اللي هي هاكا يعني نخاف، مانيش عارفه يتمبوا الاسلام كيما مربوها، نخافوا على هذا نعيشوا هنايا هكا هنايا. ما في الحلقه الاولى هكا قلت لك بدلت بزاف عليا انايا. انا جاتني هذه كي من نام تقول لك كاع ماهوش صح. نايم كي جيت هنايا وست الغاشي كيفاش يمشوا، كيفاش عايشين، ست نايم تغيري يقعدوا برا في الليل صافي كاع الحاجة واحد تهرو. L'éducation تاع هنا وتاع لهي ماشي كيف كيف، surtout مع اللي تغيري. عندنا تغيري كيما نقولوا يلعبوا بالوقت، ياكلوا بالوقت، اللي يكتبوا بالوقت. وهنايا ست تغيري كيما نقولوا يطفوا التلفزيون في الليل وني صافي يقعدوا برا على 10، على 11، 12، حتى باش يدخلوا خلاط على كي شفت هذا هنا كيفاش نقول هكا صافي. كيما ولدك محمد هذا راه متربي ديك التربيه ولا يقعد برا في الليل كيما هاك ثاني هو؟ هو علبي علبي هكا كاع الصوالح واش تعجبني فيها. هي تبغي القليلين بزاف. انا نبغي قليلين، نقول الصح هكا، انا قليلين هكا. انا هنايا الناس كيما نقولوا بال tête وبالترام ما يستعرفوش الحق، كيما نقولوا الحق قليلين ونهاك. انا تغيرني كيما هكا، انا مالا بك ندخلي عندك كباله وعند برا هكا، ونبغي نبغي الناس كي نطيق نعاونهم يفرحوا هكا. كون واحد اللي عنده ما يفرحش هكا كيما واحدة قليله. خاطر نعرف واحدة هنايا في الطريق هكا تسكني برا، تعيش برا هكا، صافي نبغي نفرحها، ندي حاجة هكا. الكاطو، تدي لها. نديها الكاطو، قهوه، نجي معاها. تبرد لها الكاز. انا والناس كبار، انا كيما هكذا كاينين بزاف الغاشي يجوا عندي ويقولوا عليك كي تعيش هنايا هكا، وقال لك في l'étranger l'Allemagne كاين كل شيء. صافي واحد ما يعيش على كاين هكا، صافي يشوف على غدوه، ماشي على انا نعيشوا كيما نقولوا ربي يعسنا هكا، يشوفنا كيفاش نقولوا هكا بيبنيم واحد يعسبوا هكا في نتمشاو. Voilà، كي واحد عنده مشاكل هكا صافي. يقولوا لها كيف راكي عايشه هنا، لو راكي دايرة مرسيدس لهيها، لو راكي دايرة راه عندكم matériel، لو راه عندكم ديك، راه عندكم دراهم بزاف. يعني الاغلبية يعني هما ناس ماديين يخموا يعني غير على الصوالح. الحاجة تاع الحاجة اللوكس. حاجة لوكس. انا اللوكس يعني ماهوش مغيرني انا. انا ما يخلعناش اللوكس كيما نقولوا هكا. واحد كيما نقولوا انا شايف من الدنيا هكا صافي. انا كيما هبطت هكا نعيشوا على كيما نقولوا على الاسلام هنايا، الناس ما يفهموش كاع كيما نقولوا انا مسلم ونعيش، يقول صافي ما يعمومش هكا، ما يعموش هكا علاني نعيش هنايا. انت تفهم الروح علاني نعيش هنايا، ما كاش ما عندي هكا، ما كاش ما انا نخدم غير على خبزي هكا، نعيش غير كيما الناس الاخرين، نعيش غير كيما نقولوا على الخبزة هكا، نخدموا غير على الخبزة كيما نقولوا هكا فاني عندنا courage كيما نقولوا، ونشدوا في ربي ونقولوا بالك منا هكا ربي يفرج علينا كيما نقولوا هكا. صافي الناس ما يضايقوش يفهموا هكا، كيما قلت لك هكا الناس يشوفوا غير. الناس كاع يقولوا لها روحي لالمان. Voilà هكا، انا نقول بالك ربي هكا كي يشوفني يعني مزعيب كيما هكا، بالك يجي نهار ثاني هو كيما نقولوا فارش علينا. صافي انا دقت شحال من عام اني هنايا وفي الحق ما درنا والو، كيما الخدمة هذه كي نخدموا. شتي مدام، شتي الحاجة اللي عجبتك هنا، عجبتك فعلا، عجبتك مليح مليح؟ كيفاش يقولوا هاك die Gastfreundlichkeit. الناس، l'hospitalité. Hospitalité بزاف هنايا في الجزائر هاكا، صافي عندنا ماشي كيما عندنا. استقبلوا مليح. Voilà هكا même كي ما يعرفوش الواحد، صافي كيما نقولوا يريسبكتو الغاشي بزاف. لازم تدخلي، لازم تشرب قهوه، لازم تكون افطور، تعيشي، تباتي. هذا سوال ما عندناش هكا، صافي واحد كيما نعرفوش، ماشي ما كاش هكا. كيما هنايا نعيشوا بزاف كيما نقولوا intime هكا، صافي en famille. صافي هذا عجبني في الجزائر هكا. حاجة كي نكره الغيرة هنايا، الغيرة بين غاشي. هذا نقول علاش كل واحد ربي يعطيه الحاجه، وهذا كي يعطيها ربي هذه هي. وكي نشوف هنايا الناس يغيروا بزاف ويحسبوا بزاف، هذا الضمني هكا. صافي كيما نقولوا هكا normalement نقولوا مسلمين ما سخاش هاد المشاكل كيما هنايا هكا. هذا ما نفهمش هكا، نقولوا هذا الاسلام ولازم نفهموا كي خوتو كان. Voilà، وهنايا تسيب الناس كاع كل واحد يعس لاخر ويحس، واحد كي يعطي ربي هذه هي، وواحد كي ما يعطيش ربي الثاني هذه هي. هذه هي، كي ربي يعطيني صح، كي ما يعطيش ثاني الحمد لله هكا.